مساء الخير او صباح الخير عليكم اعزائي المشاهدين وقت ما انتوا بتسمعوا الفيديو. النهارده اختار حجر بحروف اسم الشريك. يا ترى ايه الاسرار اللي مخبيها؟ ايه شكل الافكار اللي بتدور في دماغه؟ هو ليه بيتصرف كده وطبيعته ايه؟ لان انا بناء عن الريدنج وتحليل شخصيته هنكشف حاجات كتير قوي داخل العلاقه الصعبه اللي انت فيها، اللي مش عارف لها اول من اخر، او فاهمها بس مش عارف تاخد قرار. ممكن نقول مثلا ان انت بتمنع نفسك تدخل داخل العلاقة او تخرج براها، فيبقى الوضع على ما هو عليه. النهاردة بحروف اسم الشريك، بعيدها تاني اهو، بحروف اسم الشريك. اول حرف من اسم الشريك، اول حرف من اسم الشريك، والحروف تحت في الديسكريبشن. ما اشوفش كومنت من حبايبي الحلوين بيقول لي هي الحروف فين. اوكي، يا اما بقى تختار حجر او تختار نوع من انواع الورق الموجوده معانا. دايما بقول الاحجار لان الاحجار انا بنضفها وبسستمها على طاقتك انت. يعني انا كل شهر بنضف كل الاحجار اللي عندي واسستمها على طاقتك انت، تاخد الطاقات ومنها بيتكسر ومنها بيفضل موجود وهلم جرب. فالاحجار بتبقى اقوى. معايا الحجر الابيض، ركز عليه، ركز على جماله. الكاميرا والله ما مدياله حقه، والله الكاميرا ما مدياله حقه. ومعايا الحجر السترين الاصفر، كلها احجار غشيمه. طيب معايا نوعين من الورق، ادي نوع وادي نوع، والحروف عندك في الديسكريبشن تحت. ويلا نبدا مع بعضينا ونشوف القراءه بتقول ايه. المجموعه الاولى والناس اللي اختارت الحجر الاصفر. وقبل ما نبدا لو سمحت ركز معايا واشترك في القناه ومش مشترك وفعل الجرس يوصلك مننا كل جديد. عجبتك القراءه حط اللايك، عجبتك القراءه جدا حط كومنت. كده كده انت مش باين لحد، ما تقلقش، اصل انتوا بتستخبوا معرفش ليه. فاحنا معانا الحجر الاصفر، وتعالى نبدا مع بعض ونشوف طاقه الشخص ده ايه. طيب مبدئيا الطاقه بتاعتك باينه جدا وبتاعته واضح جدا ان داخل اللعبه دي الشخص ده ماشي بنظام انا عاوز ده وعاوز ده، وده في الثقب بنتكل. ده مهم بس ده اهم، ده مهم بس ده اهم. وده لو بيدل على شيء بيدل ان الشخص ده عنده افكار او حاجه في حياته اهم منك، هنعرفها دلوقتي. الايت اوف وانت، التمن صولجانات، بيتكلموا ان الشخص ده بيحب التواصل والتواصل الاجتماعي والتواصل مع الناس والكلام والهري، وبيهري كتير. ايوه، واتوقع ان بيهري عليك وعلى العلاقه بتاعتك. يعني ممكن يخش علاقه مع حد او يعرف حد جديد، ما انت مش موجود بقى، ادوني براحي اطلع اسوأ ما فيه. هو يموت في الكلام بس عندك انت صامت قامت، مش قادر يتكلم كلمة. خلي بالك، ليك مشاعر، يعني ليه مشاعر جواك وليك مشاعر جواه، بس هو بيعرف يتحكم في مشاعره لان مشاعره مشتتة، لكن انت مشاعرك واضحة وصريحة وباينة. الشخص ده بيستقوى عليك بسبب مشاعرك، يستقوى عليك وياخد مهاج وبص ويبرطع عشان عارف ان هو ملكك. دايما منتصر عليك بألاعيبه بطريقته، 6 اوف وانز مع 2 اوف كاب، وفي الاخر يحسسك ان هو بيحبك وعاوزك وانت اهم حاجه عنده، انت كل حاجه عنده. والله اتقلبت، والله شكل الانتصار بتاعه هيتقلب على دماغه وهو اللي جابه لروحه. لان انا شايفه مشاعرك انت داخل القراءه دي، انت محدد ان انا خلاص انا شايفه العلاقه دي غلط، يا اما بتخرج من العلاقه دي يا اما خرجت يا اما هتخرج. يعني انت بالنسبه لك يا اما خرجت من العلاقه او طلبت الخروج من العلاقه او بخرج من العلاقه او بفكر في الخروج من العلاقه او حسيت ان العلاقه دي مش احسن حاجه فانا هوصل لمعامل العلاقه. فدي مشاعرك اللي باينه معايا، طاقتك اللي ظاهره معايا. مش قادره اتكلم انا لسه عيانه. اوكي تعال نكمل ونشوف. احنا النهارده بنكشف اسرار، خلي بالك، وانتوا اللي طلبتوا ده بناء. بص احنا بنعملها كل شهر وانتوا اللي طلبتوا. انا قلت في تغييرات،
طيب ورقة ديس تغييرات غير طبيعية مع ورقة السكس اوف كاب. طيب حلو. علاقة مستدامة مع 3 اوف سورد مع السكس اوف سورد. يخرب بيك كده. طيب احنا هنكمل. ده انت عامل انجازات جامدة بس انت مش عارف مالك انت. 10 اوف كاب مع الكينج اوف كاب، النايت اوف كاب. ايه كل الكابات دي؟ هو فجأة كده حاسس انه بيحبك مع التن اوف بنتكلز. لا ده انا هكمل. 7 اوف ووند مع ايس اوف بنتكل مع البيج اوف سورد مع التاور. مبدئيا الشخص ده حاسس دلوقتي ان انت متغير، العلاقة دي ظهر فيها تغييرات، الاسرار بتاعته اللي مداريها عنك جاتلك على طبق من فضة، اتقدمت لك على طبق من ذهب في الفترة دي، وده احنا قلناه في التوقعات الشهرية. روح شوف برجك الشهري، كل الابراج عندها اكتشافات للحقائق بتجيلها على طبق من فضة. اللي عامل غلط هيتحاسب، وانت حر تحاسبه او ما تحاسبوش، ده موضوعك مش موضوعي انا، بتاعك انت. انت عاوز ايه؟ تحاسب ولا هتكمل عادي؟ ليه؟ لان الشخص ده اجبرك وخلاك تشوف حقيقته، وانت بقالك فتره متغير، وهو حاسس ده ان في تغييرات فيك، وانت حذرته فيك، وناس حذرت الشخص ده قالت له لو انا اكتشفت ان انت بتعمل حاجه غلط او جاي عليا، لان انا كده كده العلاقه بتاعتك دي معايا مش مريحاني ولا مفهماني، فانا بنسحب من العلاقه ومش هبص ورايا، هيكون اخر انفصال بيني وما بينك. واتوقع ان كتير من العلاقات دي فيها اون واوف، حصل فيها احداثيات كتير جدا، والمفروض كنت تنسحب في الاحداثيات دي بس انت ما انسحبتش. انا يعني اتوقع، انا مش جاي عليك، اتوقع ان انت كنت طفل كده صغنون وعايز تكمل، مش ذنبك، انت غلطان، بس مش معنى كده ان احنا نجلد نفسنا، نتعلم من غلطنا. يعني انا بواجهك بغلطك، تتعلم من غلطك، لان انت كانت مشاعرك صافيه جدا وبريئه جدا، فراح واخدك هو الام، خدك الاب لكن ما خدكش الحبيب. كان بيشوف الحب بره، الباشا كان مزيبط الدنيا بره، مزيبط الدنيا، وجع قلبك، قرفك في حياتك، بهدلك، استغلك، قلل منك، صغر فيك، قتل فيك السعادة، الفرحة، التواجد. رحت انت بقى ايه؟ قلت يا وجع قلبي، ومسكت قلبك هنا اهو في الحتة ده اهي، ولميت مشاعرك وقررت الرحيل واديت ظهرك. حتى لو انت نزلت في العلاقة انت مدي ظهرك، انت ناويها عاجلا ام اجلا، يا اما رحلت يا بترحل يا بتفكر ترحل، بس في كلا الاحوال انت راحل. حتى وانت موجود في حضنه دلوقتي انت راحل، انت شايف الحقايق. التن اوف كاب اللي هو الزواج، او انت مستني منه زواج، او انت بتقول ده كان عوض السنين، كان عوض السنين، خلاك انا عوض السنين لنفسي، انا عندي رب وانا متكل على الله سبحانه وتعالى، انا واثق في ربنا، انا ربنا دايما ساندني. طيب تعالى يا صاحب القراءة الأولى نفكر مع بعض كده، عشان أنا شايفة خوف، أنا شايفة في خوف، في عندك خوف حتى وأنت بتنسحب ومقرر الانسحاب، أنت عندك في حتة خوف جوه يا صاحب القراءة اللي هو أنت بتسمعني. أنت حد ظلمك وجه عليك وربنا ما خدلكش حقك. تعالى نقلب مع بعض الدفاتر القديمة، والله بس أنت مش واخد بالك، ده ربنا رب قلوب، ده اسمه العادل. عارف يعني ايه العادل؟ الجبار القاهر. وهتفتكر برضو انت لما ظلمت حد في يوم من الايام، ما تقوليش انا ما ظلمتش حد، ما حدش فينا ما ظلمش حد، عشان ربنا يوقعك في شخص زي ده. ما نضحكش على بعض، ولكن احنا خلاص خدنا جزائنا وتوبنا، مش هنظلم حد تاني، مش هناخد خطوات. ممكن انت ما تكونش مفكره ظلم لكن هو ظلم. مناخيري بايظه والمصحف وانت تعبني معاك. انا بقولك الكلمه دي ليه؟ لان انت اساسا بتجلد نفسك. طب لو هنجلد نفسنا بقى، نجلد نفسنا على حق، ويكون عندنا ايمان قوي ان رب العالمين مش هيسيبك. وكل امرك ليه،
اللهم اني تبرأت من حولي وقوتي لا حولك وقوتك، اريني عجائب قدرتك فانت العادل فادعوك ان تاخذ بحقي الان. اللهم امين. بس انا مش عايزه منك اكتر من الكلمتين دول، عيدهم عشان ما اخدش وقت طويل في الفيديو وانا تعبانه لوحدي. طيب انت بقى بالنسبه للشخص ده الزغلول اللي بيبيض له بيضه ذهب، زغلوله كبيره كده حلوه او زغلول كبير مريحه، جاي عرض حب. ما احنا بص بقى ايه ظهر لنا ايه، انت كده كده مقرر تمشي، قلبك موجوع مش مرتاح في العلاقه، بيعرض حب في الكينج اوف كاب، في النايت اوف كاب، بيوريك الحب، بيشقشق لك الحب كده، ويجي يتمحلس محلوستين ويتكلم له كلمتين، يروح واخدك في دواريكه وزواريقه اللي بيقولوا عليها، ويروح حطك تحت باطه ومكمل. مكمل في ايه؟ ان هو مش هيتغير. اوعى تفكر حد هيتغير عشانك، واوعى تدي فرصه لحد وكرامتك قبل نفسك وقبل اي شيء. دائما من يوم ما فتحت القناه دي بقول احنا ما بننتظرش حد، انا شفت في الدنيا اكتر ما انت شفت. طيب معناه يا فردوس هو ما بيحبنيش؟ لا بيحبك وليه ذكريات معاك، ومش هيقدر يسيب الذكريات وهنعرفها في مشاعره دلوقتي تجاهك عشان تكون عارف، بس هي باينه معايا هنا. طيب التين اوف بنتكل هو مستنفع منك، بيستغلك بطريقه ما ايا كانت الطريقه، زي ما قلت لك مش عايزه الفيديو طويل، سواء بقى بيستغلك في فلوس، ما بيصرفش، بياخد منك فلوس، بيستغفلك. ده شخص خان امانه ربنا، مش هيخونك انت وامانتك. مديله حاجه خدها منك او ضرب عليها او استغلها او شايل معاه فلوس راح واخدها صارفها، ايا كان اللي هو عمله معاك، ده واحد بيستغلك باسم ايه؟ باسم احنا الاتنين سوا سوا، انت بالنسبه له فرصه. ده واحد استثماره فيك الوحيد ان انت تشيله وقت مشاكله وتعبه، انه هيلف الدنيا على كعبه، ياخدها كعب داير كده ان شاء الله، بس عند الحكومه مش عندك، اوكي، ويرجع لك تاني يحط عندك، شيل حمام حط حمام. ده ماشي معاك بالنظام ده، شيل حمام حط حمام، الحمام طار من عشه، الحمام بني عشه، يلف يلف وعنده عش بيرجع له، مش غرمان فيه حاجه. ووقت ما يحصل في الامور امور انت الشايل والمتحمل. وانا شايفه ان انت فقت اساسا، يعني انا شايفه ان انت فقت وما بقاش في فرصه للكلام، لان الشخص اللي معانا كل لعيبه اتكشفت بالنسبه لك. يمكن يكون في منكم جزء حيران وبيواجه نفسه وبيعاتب نفسه وبيتكلم عن جزئيه، طيب هو دخل العلاقه معايا ليه؟ او هو اتجوزني ليه؟ او هو بيحبني ليه؟ او هو معايا ليه؟ عشان هو اساسا حابب كده، هو شايف خلاصه في كده. واحد مش عارف مصلحه نفسه، هتعرفها له انت؟ واحد مش قادر يكون مع نفسه سالك، مش فاهم، يعني من الاخر تزعله شويه يروح يدور على حد بره يكب في حجره بكلمتين ويقول كلام وسخ عليك، كلام يوجعك ويجيب سيرتك بالعاطل والباطل، الصح وبالغلط، وانت يا عين امك مش دريان، بس ربنا بيدريك. يقعد مع ناس جايب الحق عليك حتى في وشك، انا واثقه ان في وشك جاب الحق عليك، لان الايس وبنتك ظاهره هنا اللي هو بيفكر ان انت هترجع كما كنت البدايات الجديده تاني، بس هو مش قادر يستوعب ان انت واخد قرار في البيش، قرار متهور، قرار متسرع، بس حسيت ان انت لما خدت القرار ده ارتحت، بس حتى لو على مستوى قلبي، لو بوجع قلبي بوجع روحي، بان انا خلاص مش قادر اكمل من غيره، انا واخد القرار ده وبنسحب، انا بنسحب، يحصل اللي يحصل، انا معاك تعبان ومن غيرك تعبان. انت عملت لي ايه؟ انت بتسقيني الحب وورا الحب بتديني ميه نار اشربها، بتديني كرول، بتديني سم اشربه يقطع مصاريني من قلبي من جوه. بعد الشر عليكم من تقطيع المصارين والقلب، يتقطع مصارين وقلب اللي يضركم ويزعلنا. انت واخد قرار ان انت خلاص شخص ما عندكش حياء لنفسك، ما عندكش اساسا ثقه بربع جنيه اثقها فيك. انت بتطالب حاليا بهد العلاقه دي تماما،
ومحوها من التاريخ وبناء نفسك مرة أخرى. نقول الأبراج اللي باينة معانا وهنكمل. طاقة الجو، طاقة برج الجوزاء بجدارة: الأسد، عذراء، عقرب، حوت، سرطان، الثور. لحد الآن دي الأبراج اللي باينة معايا. خلينا نكمل وهنشوف من ورق تاني. خلينا نكمل وهنشوف من ورق تاني ونشوف حكايته وقصته ايه، مع اني مش عايزة اطول، وانا افضل اقول مش هطول وبرضه بطول، مش عارفة اعمل ايه في نفسي. نكمل ونشوف ايه مشاعره تجاهك، وايه افكاره ونواياه واسراره اللي بيخفيها عنك. احنا طبعا عرفنا اسراره وعرفنا طريقته، بس عايزين نعرف ايه مشاعره وافكاره. ده عايز يرجع، ده مفكر الدنيا لسه مفتوحه له. اه ده ظالم بجداره. انا بقول لك هو مش متخيل على ما اتذكر ان انت من فتره طويله كده كنت بتقول خلاص الموضوع انتهى، وبرضه رجعت تاني من فتره طويله. طيب نكمل. ده شخص عايز يرجع، يحط رجل على رجل، شايف نفسه قوي. هو عارف ان انت كتير عليه على فكره، بس هو مالي ايده قوي منك. علشان تكون عارف، فيكم منكم كتير ازواج، دي علاقه كرميه. الشخص ده علمك درس وانت علمته درس. الشخص ده كان بيحزنك، لو انت متجوزه كان بيحزنك على الساعه اللي تزوجته فيها، الساعه اللي عرفته فيها، الساعه اللي شفته فيها. خلي بالكم. شايفه هنا في تاريخ متناسق مع خناقه ليكوا او مشكله ليكوا او اكتشاف ليكوا. تاريخ بالشهر مش باليوم، الشهر متناسق مع حاجه اتعملت في نفس التاريخ ده، والحاجه دي كانت المفروض تنتهي. للبعض اللي متذكر، هي لاكتركم، بس للبعض المتذكر في حاجه فيها تاريخ متناسق ومتبادل كده بنفس الشهر. يعني مثلا احنا في شهر 3، شهر مارس، نفس الشهر ده في سنه من السنين حصل حاجه معاك انت والشخص ده وبتندم عليها. مبدئيا الامبراطور والامبراطوره ما بينهم الفايف اوف كاب، ومعنى كلمه الفايف اوف كاب اللي انت قدمته له خلاه عاد عليك، واللي انت زرعته كله خلاه عاد عليك بالندم، ان انت ندمان زعلان جواك حسره منه. قدمت كتير قوي واخدته تحت باطك، قدمته كتير قوي وعديت له. داخل بيتك اكل شارب نايم وبيخون. والخيانه هنا مش معناها انه عارف علاقه تانية بس، الخيانة هنا معناها ان هو باعك شافعي ومالكي وابو حنيفة. كان بقى بياخد اموالك، بيسرق اموالك، بيستنطع عليك، ما حلش مشاكله معاك، ما حبش اولادك، ما ارتاحش للناس اللي انت بتعرفهم، منعك من قرايبك، من ناسك، من معارفك، منعك من حياتك. كل دي خيانات. البيع خيانة، التجاهل خيانة، الاهمال خيانة، انه يتكلم مع حد عليك ده خيانة. ممكن ما عرفكش على اهله او قال لك اهلي رافضين او قال لك اهلي مش عايزين، دي خيانه. دخل بيتك وامنته على نفسك واستأمنته على روحك، وهو ما كانش امين على اي حاجه ايا كانت. اسرار بيتك كلها كانت بره على فكره، ما اعرفش انت تعرف او لا. كلام كلام كلام، والكلام خلاك عرفت حاجه عملها وكان مخبيها. دي اسراره. على فكره الشخص ده حاليا مشاعره هيرجع تاني في الفتره الحاليه. ياما دقت على الراس طبول وهيرجع تاني، بس انت مش راجع. عارف ليه؟ 7 اوف سورد مع 7 اوف بنتيكل مع البيج اوف بنتيكل، انت بتبتدي وضع جديد. بطلنا اللي يعطل، مش عايزين، خلاص خلصت، تعبت، جبت اخري، قرفت. ده انت خطوات بطيئه قوي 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 قوي.
هو بيتجنب الاتصال او الكلام او المواجهة، بس انت ليك حق عنده وهتجيبه زاحف وهتقف له بالمرصاد عاجلا ام اجلا. انت مش سايب حقك، هتقف له بالمرصاد وهو عارف ده، بس بينكر. على فكرة الشخص ده بيبقى عايز يكلمك ويتواصل معاك، وكل ما يقدم خطوة يرجع خطوتين، يقدم خطوة يرجع خطوتين. كبرياء ومنعه، اصله شايف نفسه التوت فروت، ابن بار مديله، ابن سلطح بابا او بنت سلطح بابا. عايزين نقول له اهلك البشوات وامك الاميره واختك البرنسس، اوكي، مشجعينك او مفهمينك بمعنى اصح ان انت ما توجدش زيك تاني. بس احنا جايين نقول لك النهارده، والكلام ده هو ابعتها له، يا ريت تبعتها له، تقصها كده وتبعتها له، ان انت ولا حاجه، انت ولا حاجه، انت ما عرفتش تكون راجل، انت ذكر، انت ولا حاجه. اصل الرجال بيبانوا من خصالاتهم، من فصولاتهم، من تصرفاتهم، مش يجري يرمي الاسرار في حجر حد ملوش اي لازمه في الحياه. انت حتى مش همك تعرف مين اللي معاه. لكتير منكم، ودي نسبه كبيره مش قليله، نسبه 60% منكم مش همه انت بتعرف مين طرف تالت او بتعرف حد طرف تالت او لا. والقصه هنا مش طرف تالت، القصه كلها فيه وانت عارف ده. اخيرا اقتنعت ان القصه مش في الطرف التالت، الطرف التالت ملوش ذنب، الطرف التالت زيه زيك، بس احيان مش احيان، فاكتر الاوقات الطرف التالت حاجه من الاتنين: يا مسيطر عليه وعارف يتعامل معاه وبياخد منه اللي ما بيديهولكش وعارف يأدبه ويربيه، وشخصيه بقى يعني بص زي ما قال الكتاب، بنت ابوها مثلا او ابن ابوه، واخد بالك؟ يا اما الطرف التالت مهزوم زيك وبيجري بسرعه وما بيقعدش قعدتك دي وما بيستناش الوقت بتاعك ده، بس في الاخر هو الشخص ده مش هيتغير حتى لو الطرف التالت مربيه. اللي في طبعه الشخص ده يا جماعه اللي قدامي، في طبعه الخيانه واللت والعجن زي النسوان، مع ان عندك صامت قامت كاتم، عشان تكون عارف انت مش عارف تعرف عنه اي حاجه. حتى لو انتوا ازواج بتناموا في سرير واحد، والله والله هو ما موريك حاجه عنه وانت ما عارف عنه حاجه، للشخصيه اللي انا بتكلم عليها عشان ابقى حلفاني صادق. بس انت ايه؟ انت الله اكبر عليك، انت مهزقه ومبهدله وممرمطه والدنيا كلها عارفه ان انت الضفر اللي بتطيره برقبته وحاسدينه عليك، عشان تبقى عارف. خلي بالك من الحته دي. افكارك الجديده مخلياك مدي ظهرك، بس انت من جوه في حته برضو لسه وجعاك. ما هو والله انا دايما اقول مش بزرار، المشاعر دي مش بزرار، دي بتاعت ربنا. ربنا اداله نعمه وهو محافظ عليها، داسها برجليه، بكره يتلود عليها ما تقلقش. طيب مبدئيا الحمل ظاهر معايا، في اكتشافات حقائق كتير قوي انت اكتشفتها ولسه هتكتشف اكتر. الحمل ظاهر معايا، الحوت تاني ظاهر معايا، الجدي، العذراء، السور كمان ظاهر معايا، الدلو ظاهر معايا، القوس ظاهر معايا. او ماي جاد، او ماي جاد. الشخص ده يمنعك من الخلفة بطريقة ما، مثلا سقطك او قالك مش عايز عيال، او قالك مش هربي عيال حد تاني، او انت ما تنفعش التربية في حاجة جرح كبير، ده في جروحات مش جرح واحد. ولا المشكلة ان انت صدقته، وفي مشكلة يعني اكبر ان انت استحملته لفترة طويلة لدرجة ان جسدك مرض من كتر اللي بيعملوا فيك بسبب التوتر. فدي الابراج اللي ظاهرة معايا. خلينا هنكمل حالا، والله ما عايزة اقفل قسما بالله، عيانة وتعبانة والله ما عايزة اقفل معاكم، يعني انا عايزة اكتشف كل حاجة عنه، كل حاجة كل حاجة.
تعالى نشوف. بسم الله. مبدئيا قبل ما نكمل هسحب ورقه من التوم فليم، هم طلعوا ورقتين والله لا نشوفهم. شغفك ركز في قدرتك الالهيه لتنشيط النداء الى توأمك الشعلة. انت داخل على علاقه جديده يا صاحب القراءه، يا اللي بتشاهد القراءه دلوقتي. انت بتخرج من علاقه داخل على علاقه. هل لديك مكان في حياتك؟ خلق مساحه لتحقيق رغباتك. انا بقول لك انت داخل على علاقه جديده، وسع مكان في حياتك، وانت كده كده اكتركوا ناوي. وانا بقول لك انت هتوسع مكان في حياتك، خلي بالك، لان شخص جديد داخل لك، وده العوض من ربنا، وده اللي انا حاساه. طيب ايه الطريقه اللي هيتصرف بيها وداخل عليك بيها؟ يسترجع العواطف والمشاعر والحب بقليلا من التعب. خلي بالك، وانا هوريك الورق دلوقتي. هيكمل في غموضه، وهيكمل في سكوته، وهيكمل في وجع قلبك، يعني في عدم اهتمامه، في عدم صدقه. انت بالنسبه له مصلحه كبيره قوي. طيب الشخص ده عاوز يجيلك عشان تكون فاهم. بص بقى، شغل الاطفال، ما انا قلت لك ده مش راجل، ده مش والله ما راجل ولا انثى بمعنى الكلمه. لو انت انثى، الشخص ده لعب على حته انا بدمرك من غير ما تحسي. ولو انت راجل، انا باخد اللي وراك وقدامك من غير ما تحس، وبوجعك، انا بوحلك، بطحنك. لان في ستات مش كويسه، وفي رجاله مش كويسه، وفي ستات كويسه، وفي رجاله كويسه. قراءه دي قراءه عامه. فهو هنا داخل يستعيدك بقى. ده شخص مش كويس اساسا، شخص اناني، شخص خفي كده، تجنبي خفي، شخص عنده تروما. مش موضوعك، ده واحد عنده تروما. واحد مفكر ان ده اللي بيفرحه، حلاوه البدايات، حلاوه النزهات والتنزه. ده شخص اساسا، يعني انا عايزه اقول لك، مش عايزه اقول كلمه وحشه بصراحه، وانا هموت واقول كلمه وحشه، بس يلا مش مشكله، المره دي اما رمضان يخلص هنقول كلام وحش كتير. اسكتي يا دوسه. شخص، بص، ده مش هيتغير. ده عايز يستعيد حبك، ويرجعك خاتم في صباعه، ويبقى غامض عليك وقامت عليك، وعنده اسراره وخفاياه، وظالم وحاقد وخايف طول الوقت، فبيتجنب الكلام معاك وبيتجنب الاهتمام، وانت ساكت وراضي. لا، وبتدي حب وحنيه مقابل انه يديك شويه محبه. كلمه وحشتني بتطلع يا دوبك ها، فانت يعني بترضى بيها. ما يعرفش ان انت اذكى منه، ان انت خلاص غسلت ايدك منه. وده بنسبه كبيره للناس. الناس بقى اللي ما غسلتش ايديها، انت لسه يا حبيبي مكمل مشوار طويل. ومهما طال الوقت هنا بمذاكر المشوار او اثر، انت كده كده العلاقه البايظه هتخرج منها. بس انت بقى غاوي تعب لو انت مش عايز تخرج، وانت برضو اللي شايف بعينيك العلاقه عامله ازاي. طيب هل الشخص ده ما بيحبكش؟ انت مهم جدا بالنسبه له على فكره. انت مهم اكتر من ما انت تتخيل. الشخص ده راح لكذا حد وشاف كذا حد، وممكن يكون متجوز، او ممكن يكون عنده علاقه خارجيه وانتي الزوجه. ايا كان، عنده ناس غيرك بره، بس انت مهم. مش لازم يكون زواج، مش لازم يكون علاقه جنسيه او عاطفيه، ولكن ممكن يكون اهل او حاجه اهم منك، بس انت مهم. اصل انت الواجهه اللي بيتقال عليها الزوجه. اصل انت حاجه مهمه جدا، انا عايزك في حياتي، انت مهم بالنسبه لي، انت بتحقق لي اهدافي. ده اللي في العلاقه. هو سعيد ومستريح وهو داخل العلاقه دي، يعني هنا بص، وجع قلبك وموجود زي مش موجود. سعيد ومنسجم في العلاقه، وما بيعملش اي حاجه في الحياه.
خالص. قاعد مبرطع مسلطع، بيتهان ويتضرب 60 جزمه بره، وبيجي مسلطح عندك قفاه مسلطح قد كده، عايز يتلب عليه بصراحه. فاكرين زمان واحنا في ايام الاعدادي كده، لما كنا نركب الميكروباص او الاتوبيس ونلاقي قفا في وشنا كده ونبقى هنموت كده، تجيلك احساس كده هتموت وتلبوا على قفاه. هو ده، هو ده. ويجي عندك انت يعمل ست الرجال، اصل انت اديته ايحاء ان هو ذكر، وهو لا يفقه شيء عن الرجال. اصل في رجل وفي ذكر، وهو ذكر. الرجوله مش بالساهل والله، في رجاله بس مش بالساهل. الراجل بيهتم ببيته وحياته ويحلق على اولاده، زي ما في ست وفي لا مؤاخذه انثى. وانتي ست الستات، مش انثى ولا تدعي انك انثى. ست ب100 انثى وب100 رجل وب100 شخص. هي دي الست، ست الستات. عشان كده السيده ام كلثوم كانوا بيقولوا عليها الست ام كلثوم. طيب مبدئيا انت مصلحه هرم، ومش هيتنازل عنك، وهيحاول وهيجي وهيقرب وهيختفي شويه لحد ما الدنيا تهدى زي كل مره ويظهر. قطع الكلام ليه يا فردوس؟ هو خايف يتواجه، ده خايف يتكشف، عنده تعلق بيك قوي جدا على فكره. ده بالنسبه له مهم قوي، خلي بالك. انت بالنسبه له مهم جدا، وشخص معلكش غبار. ولكن هو عارف لما يكون حد شايل بقى تحويشه العمر تحت البلاطه، انت اللي تحت البلاطه، انت تحويشه العمر. عارف لما حد يبقى كل سنه بيعمل اشتراكات مثلا في مثلا الحاجات الصحيه او التامين الصحي او الكلام ده، انت بقى الاشتراك اللي عامله، انت التامين، انت التامين يا كبير. هو ده انت، هو متعلق بيك. بيعمل العمله بره ويتاذي لان الناس بتكتشفه بسرعه. اصل مفيش حد زيك، انت ما اتوجدش زيك، انت شخصيه نادره. ويرجع ينط في عبك كده، يستريح ويبرطع ويأذي فيك وياخد طاقتك، يسحب طاقتك يشتغل بيها بره. طيب ايه اللي هيحصل يا فردوس؟ كفايه اني تقطيم فيكوا بقى بصراحه يعني. انت خارج بره العلاقه دي لان انت اكتشفت خبايا عن الشخص ده وقررت الرحيل. انت رايح لعلاقه تانية، وده اللي ظاهر هنا. انت ذات نفسك قلت سواء تواجد حد تاني او ما تواجدش مش فارق معايا، انت رايح لعلاقه تانية. طيب الشخص ده دماغه بتود وتجيب دلوقتي. ايه الكدبه اللي هيكدبها وايه الطريقه اللي هيمارسها عشان يقرب منك تاني ويدخل داخل العلاقه تاني ويستحوذ على قلبك تاني ويأذي قلبك تاني؟ لا، وشايف ان هو مش مؤذي، هو مش ظالم، هو ما يعرفش حاجه عن ربنا. طول ما هو منتصر عليك هو ما يعرفش حاجه عن ربنا. امتى بيعرف عن ربنا؟ اما يتظلم فجاه كده، اكتشف ان في ربنا وفي حساب دنيا واخره. بس انا بقول لك الشخص ده في عنده قصاص دلوقتي. الشخص ده في قصاص عنده. اوعى تفكر ان ربنا غافل عنه بس انت ما تعرفش عنه حاجه. الشخص ده بيتأذي دلوقتي حالا، في قصاص عنده بس هو مش مبين ومش معرفك. اصله حويط، عارف الحويط اللي بيداري على شمعته، وبرضه بيتكشف عندك. مشاعرك صح واحساسك صح، متعلق بيك لطريقه انت مش فاهمها. انت بتقول ليه وبتسأل نفسك هو بيعمل معايا كده ليه. هو متعلق بيك جدا، انت حاجه مهمه عنده قوي، بس الاهداف هو مش التعلق الصحيح، مش التعلق الصحي. فهمتني؟ تعالى نسحب ورقه من الانجل ليه هو. خذ قفزه من الايمان فقط عندما ترغب في الخروج من العلاقه للراحه، ستحصل على مكافاه كبيره. بيقول لك خد قفزه من الايمان لما انت تكون عندك الاستعداد والرغبه ان انت تخرج من العلاقه دي للراحه. فاهمني؟ هيبقى عندك مكافأة كبيرة. أنا قلت لك في حد داخل حياتك، في عوض من ربنا، ما أنا قلت لك ربنا عادل. في عوض من ربنا جاي لك أجلا أم عاجلا. أنا بقول لك اخرج من العلاقة دي، وفي حد داخل على الخط أو حد دخل على الخط أو حد بيمد لك إيده. أنت اتألمت كتير وتعذبت كتير داخل العلاقة دي، وتستاهل دلوقتي إن أنت ترتاح. إيه رأيك؟ نرتاح ولا
نكمل في علاقة هبلة بتاخد صحتنا ووقتنا وعمرنا واستهلاك شبابنا وراحة بالنا؟ انت برضو ليك الحق في الاختيار. تعالى نسحب ورقتين منه. الشخص ده متعلق بيك وعاوزك وانت مهم عنده، ما تفكرش نفسك ان انت ولا حاجة فعشان كده بيعمل معاك كده، بس لصالحه هو، اللعبة لصالحه، الجيم لصالحه. انت بقى تختار. عايز حب غير مشروط، بيقول لك انت سبب تعبي. ده واحد بيقلب الترابيزه عليك، عايز منه ايه تاني اكتر من كده؟ عايز حب غير مشروط وانت سبب تعبه. يعني بص، انت فيك كل العبر. هو قاعد ليه؟ الطاقه اللي باينه معايا العقرب والسرطان والحوت، صف واحد، ميزان، جدي، عذراء تاني، جوزاء، ثور، دلو. دي الابراج اللي ظاهره معانا النهارده. ولو مفيش برج قصاد برج يبقى مش معنى كده ان انت يعني خد اللي يخصك من القراءة، لأن القراءة دي بتكون قراءة عامة، ممكن كلها تنطبق عليك وممكن جزء منها. وتعالوا دلوقتي ننتقل للجزء التاني من القراءة والمجموعة التانية بإذن واحد أحد، ونشوف هتقول لنا إيه. خليني بس أبعد الأحجار عن بعض عشان ما ياخدوش طاقة من بعض. والمجموعة التانية، معلش أنا آسفة يا جماعة، والمجموعة التانية والناس اللي اختارت الحجر الأبيض. يلا نبدأ مع بعض ونشوف طاقته إيه الأول. شوف طاقته تجاهك إيه الأول، بعد كده نكشف اسراره. ده واحد ندمان عدمان، عايز يشتغل على العلاقة وخلاص دماغه بتشت منه، حاسس انه عنده ندم على كل حاجة عملها. 3 of wands، هو نظر نظرة لبعيد وما يعرفش ان النظرة دي هتهدم العلاقة. الشخص ده نايم قايم بيحلم بيك وبيعاقب نفسه، بيعاتب نفسه، بيفكر فيك، ونايم قايم يعني نايم وقاعد عادي. الشخص ده عايز يشتغل على علاقة في الثمانية اوف بنتيكل، اوكي، ده في سوري في النايت اوف بنتيكل، وفي الفايف اوف كاب. الشخص ده ندمان على حاجات كتير قوي عملها. انت شايف قاعد ازاي؟ ندمان على حاجات عملها متألم، موجوع، وبيفكر انا ازاي عملت كده وتصرفت التصرف ده. هو حاسس ان هو شخص ظالم، شخص نهى العلاقه بايديه، شخص بص لتحت رجليه، ما بصش للمدى البعيد للعلاقه فيما بعد. ومن الواضح ان الشخص ده اتصرف تصرف بطريقه همجيه جدا. تعال نشوف ايه اللي داخل العلاقه. واضح ان هو شخص شكله كده كويس، يعني واحد بيعاتب نفسه وبيتألم بسببك. الفايف اوف سوردز والذا هيرمت والسكس اوف وانز والكوين اوف بنتكل. يا لهوي، ده انتوا عيال يلي بتتفرجوا عليا، رجاله ستات، يعني انا بقول عيال بمعنى جمله عيال شياطين. انتوا جامدين اخر حاجه. حبيتكوا، حبيتكوا، بجد حبيتكوا. البيج اوف كاب مع الكينج اوف سورد مع البيج اوف سورد مع السترينجز، ماشي، مع السكس اوف بنتيكل، حلو قوي، الهاندنج مان، والناين اوف بنتيكل، حلو قوي، والهاي بريست. ده انت فاهم يا نص، ده انت فاهم بتعمل ايه، يخرب بيك كده. لا انتوا جمال، انتوا جمال، انتوا جمال بجد. هو لسه في ناس بالقوه دي؟ انا حبيت ده، قوتك، فهمانك، يا فاهم يا نص انت يا جميل. طيب مبدئيا الشخص ده يتألم الآن من تصرفاته ويضرب نفسه 10,000 جزمة. ليه يا فردوس؟ بس انت كنت مهم عنده قوي، حس انه خسرك، حس ان اتصرف تصرف ما ينفعش يكون معاك. ده بيعاتب نفسه وعلى سنين ورا بس مش قادر يتكلم.
كرامته شامخ مع نفسه. الشخص ده حصل معاه لعبة كده، اتوقع يا اما تزوج راح لعلاقة تانية، خد له نزهة كده مع الكتاكيت. اوكي، انتوا فاهمين الكتاكيت ايه؟ ورجع مكسور الخاطر، اتباع. اتباع. فاهم يعني ايه اتباع؟ بدوا عليه حد هو بيسميه خنزير. ايوه، راحوا الاقل منه زي ما هو شايف، زي ما هو شايف، فاتباع بيها وحشه قوي. فالسكس اوف وند بيحاول يعمل نفسه انا لسه واقف وصلتولي، سيبوني. لقاك انت ايه؟ اكتشفت الوضع، اكتشفت الحقيقه، حسيت. احساسك ما بيكدبش، والقطنه ايه؟ ما بتكدبش. رحت انت ساحب 4 5 خطوات لورا، شافك متغير، جه يلجأ لك، لقاك كاشف كذبه، خداعه، حواراته. مش انت كنت عايز تسيبه وتمشي؟ مش انت كنت عايز تتخلى؟ مش انت كنت بتهدد وبتنرفز ودايما بتهدد بالتخلي سواء بالتصرفات او بالكلام؟ مش انت اللي كنت خلينا نقولها بطريقه تانية، بتبتعد مع نفسك كده لوحدك؟ طب يا عم ما تبتعد، انت اخدتني بقى ان انا ابقى موجود من غيرك. لقاك واقف صامت كده، اسد. اسد السترنجس. وفهمت اللعبه والتيت والشريط، الهايبريست، الغموض. وانت فهمت غموضه رايح فين وخبزه وعجنه وبص، يعني عايزه اقول لك نقشه كمان زي الكحك كده، بما اننا بقى في موسم الكحك. لان انت عرفت تشوف نفسك عليه، انت عارف ان انت ما تتعوضش، بقى عندك ثقه في نفسك، اتعلمت وخدت ده واشتغلت على نفسك انت. راح هو جاي ايه؟ عامل له اعتراض مع الكينج اوف سورد. شاف ان انت استرجعت حبك لذاتك وبتتأسف لانت الجميله، الذات الجميله بتاعتك. تقول اسف ليك يا ذاتي ان احنا عرفناكي على واحد معفن، على واحد بيئه، على واحد اقل مننا، على واحد ما يستاهلش حبنا. ايا كان بقى اللي انت بتقوله، المهم انت بتستعيد ذاتك وثقتك في نفسك وحبك لنفسك. خلي بالك ده تعب، انت اللي بتتخلى عن العلاقه، انت اللي بتبيع العلاقه. يلا بقى هدها بقى وخلصنا يا معلم، خلصت يا معلم. انا مع نفسي. مين انت؟ جاي تعمل لي ايه؟ بتوحني معاك في الدايره بتاعتك ليه؟ كنا بنحبك وما قدرتش حبنا، ما اشتغلتش بجنيه. طب انت جاي بقى بعد ما احنا حبينا نفسنا تشتغل بجنيه؟ الشخص ده بقى مخضوض وقلقان ان انت تعرف حد غير، عمال يدور في مخيلاته دلوقتي هيروح لحد غيري. ما انت كشفت اسراره. طيب اسراره ايه اللي مخبيها عنك؟ ايه؟ ان هو متخزوق، متخاي، متباع، مهزأ. طب جاي يرجع لك انت ليه؟ استعيد طاقتي ورجولتي. وهنا كلمة بيع مش باعك عشان خاطر حد تاني بس، كلمة بيع انه تخلى عنك، ما وقفش معاك، ما كانش لا سند ولا ظهر ولا شخص ليك. طيب بيقول لك هنا بقى ايه السكس اوف بنتكل؟ انت بقيت تتقاسم مع نفسك الحقائق، وهو كان مستنيك تتقاسم مع نفسه الحب اللي بيقويه، الدلع اللي بيخليه يحلو، الاهتمام اللي بيخليه مش قادر يبتعد عنك. لو جابوا 1000 شخص غيرك ليه، لا يكفي عينه إلا أنت. ده شخص متعلق جدا، ولكن كلامه لاذع جدا. الشخص ده لوحده، وهيفضل طول عمره لوحده على فكرة. لا في ظهر ولا سند ولا عيال، حتى لو هو مخلف مليون مرة. هو صنع في حياته بعبع اسمه التخلي، هو اللي صنعه. الناس كلها تتخلى عنه، متباع. الناين اوف بنتكل كان بيهاجمك وبيغير من عملك او من شغلك او من مكاسبك او من ان انت لسه واقف،
او ان انت ابن ناس متعلم مثقف ابن ناس، وكان بيهاجم الجزئيه دي فيك وبيطلعك قدام الناس ان انت ولا فاهم حاجه، ان انت بطيخه. طلع هو اللي بطيخه، اصل الناس ما كلش معاها، وانت بصراحه قلت منه بالطريقه، وبطريقه محترمه جدا. وده يدل على تربيتك، يدل على فهمك يا نصة، يدل على ان انت فاهم اللعبه ماشيه ازاي. انت يعني نسبه كبيره من المجموعه دي بيقول انا لا هاممني سحر اتعمل له سحر، ولا ان هو راح لمين، ولا بيعمل ايه، ولا فارق معايا اي حاجه، وانا مشغول في حياتي ومش هرفع سماعه التليفون عليه، في حين ان هو هيموت ويتكلم معاك بس بيراجع نفسه مليون الف مره. عشان تكون فاهم. الابراج اللي ظاهره معايا: عذراء، ميزان بقوه، قوس ودلو، عقرب، اسد، جوزاء، ثور. دي الابراج اللي ظاهره معايا. خليكم موجودين معايا وهنكمل، اكمل معاكم يا حلوين. يخرب بيت التعب. ده انتوا ماشيين بنظام التقدير، خسرنا كتير. بس انت لازلت ابن ناس برضو، بتتعامل باحترام على فكره. يا بص، ولاد الناس هم ولاد الناس. تعال نكمل ونشوف مشاعره ايه تجاهك وافكاره تجاهك. حاليا احنا عرفنا ان هو بيندم، وعرفنا ان انت اكتشفت حقائق، وعرفنا ان انت شفت المواضيع بشكل مختلف، وكانت في حاجه اسمها رفعه وعي او فوقه كده. عارف حد لدعك قلم ففوق. عارفين الموضوع ده؟ طيب انت شايل هم، انا عارفه انت شايل هم، لكن انت ماسك نفسك في الكوين اوف بنتيكل، شايل هم كبير قوي في التين اوف وونت، لكن ماسك نفسك في الكوين اوف بنتيكل وذا صن. انا عاوز السعاده، مش عاوز التخلف والهبل اللي بيحصل في حياتي. حبيتك والله، حبيتك من اول القراءه. عنده انتظار، ده عايزك مستني ان انت تهدى وتعود المياه لمجاريها. ما يعرفش ان انت واخد قرارات، وان انت استودعت امرك وخلاص خلصت. بس انا شايفه هنا يا اما بتطالبه بحق او بترفع قضيه في محكمه، او انت بتفكر انت لو ما سبتنيش في حالي انا هتصرف معاك تصرفات دنيئه، او انا هروح ارفع قضيه في المحكمه عليك، او ان انا هتطلق عن طريق المحكمه، وهيكون طلاق مش خلع، لان هعذبك وهنفذ عليك تنفيذات بيعلم بيها الا ربنا. شايفه كمان ان انت هنا، انا قلبي وجعني والله. شايفه كمان ان انت هنا بتتشافى بقالك فتره كبيره على فكره. اهو بص، الشخص ده كان داخل حياتك كده يظهر لك كل الاوجاع اللي كانت متداريه، جرح الطفوله، دور الضحيه. انت بتشتغل على روحك شغل تمام التمام يا كبير، وبتطلع من كل ده. حتى على الاقل اقل القليل ان انت اعترفت لنفسك بالمشاكل والحاجات الداخليه، او بتعمل مانيفستيشن مثلا، او انت مثلا بتتكلم مع نفسك: ايوه انا عايش دور ضحيه وانا مش ضحيه لحد، انا بختار كل اموري بنفسي. انت مثلا بتقول انا عندي جرح طفوله، انا عندي مشاكل مع الاب، وعرفت ده، فده نص العلاج في حد ذاته. فهتدور بقى على علاجك. ليه انت هنا واخد قرارات؟ انا بعالج نفسي بنفسي، حتى لو هروح لحد يبقى انا اللي ساعدت لي العلاج لنفسي، وانا غلطان ان انا جذبت الشخص ده. يعني في لحظه احترافات منك غير طبيعيه، وده اللي انا شايفاه في اللوحه بتاعته. وده شيء مهدد ومقلقل افكاره، مخليه بيفكر فيك 24 ساعه. الشخص ده بيحبك، ولكن حبه ليك وحزنه عليك حاليا، ده حزين جدا على فكره، وقلقان وخايف. هو قلقان وخايف، خلي بالك، انه يخسر حبك، وفي مشاكل حاصله وده مقلقه انه يخسرك. بس بيقول ازاي يستعيد حبه تاني. طب اصبر شويه فاستعيد الحب، طب اصبر شويه فهينسى زي كل مره، طب اصبر شويه واتحايل كده حبتين فيخلص الحوار. وقلقان وعارف ان انت ممكن تدخله في مشاكل، او انت هتهدده بمشاكل او هددته بمشاكل. لان انت كلمتك هنا، بيقول الشخص ده انا عارفه، ده كلمته واحده،
كلمته على سيف سيف كده على رقبة الجميع. شايفاك مستقوي، ودي حاجة حلوة مش وحشة. عندك وفرة حلوة قوي، ودي متعباه ومخليه. بص الشخص ده مادي جدا جدا، وانت لما شفته كده قلت والله ما يستاهل. انا بالنسبة لي المادة ولا حاجة قصاد حضن او اهتمام صادق او كلمة صادقة او ونس يهتم ليا او بيا. اكون له معيل بعد الله ويكون لي معيل بعد الله. معرفش، شايفاك قعدت وقلت ماليش حد وماليش حد يسندني. ده انت عندك اللي فوق اي حد، اللي مالوش حد عنده رب، واللي عنده رب ما ينضم ابدا او ما يتوجع ابدا او ما حد يعرف يجي عليه ابدا. خلي بالك في الحته دي. طيب انت تشافيت من جروحك بسبب تواجده في حياتك، وانت هنا النهارده انا عايزاك تقول له شكرا جدا ليك، احنا مسامحينك، احنا بنشكرك جدا جدا جدا، والله يسهل لك بعيد عننا، عشان انت وريتنا نفسنا، وريتنا مشاكلنا. انت كان ليك دور مهم في حياتنا ان احنا نوصل للي احنا وصلنا ليه. لان انا شايفاك النهارده، والنسبه مش قليله، ده نسبه 80%، مش عايزين يعيدوا نفس الاخطاء مع نفس الشخص، لان انت اديت له فرص كتير جدا ودي الناحيه. هو بيتعذب من دونك، هو تعبان من دونك، هو حاسس ان الدنيا قافله عليه، قافله بيبانها في وشه. انت كنت الاحتياطي بتاعه. عارف يعني ايه؟ انت كنت الشخص اللي هيعمل مهما يعمل هيلم وراه، سواء بدماغك، بافكارك، بطريقتك، بفلوسك، بمالك، بسلطتك، بتواجدك. اذا كان بقى اللي هتلمه ده كتير او قليل او كبير او صغير، انت بالنسبة له التشافي. الشخص ده يعني بصراحة كان اسعد شخص وهو معاك. طيب هو عرف ده دلوقتي؟ لا، ده هيعرفه قدام شوية على فكرة، عشان اكون صادقة معاك، ده هيعرفه قدام شوية مع الثري اوف وونز في المستقبل. ولكن هو دلوقتي قلقان وخايف وموجوع وبيدور يوجعك شوية ازاي عشان يجيبك. طيب الشخص ده عمل معاك لعب غريبة قوي عشان نكون متفاهمين. بس اولا الشخص ده عنده كارما زي الزفت. صوت بس الموتوسيكل يعدي. الشخص ده عنده كارما زي الزفت. الشخص ده كل ما كان بيوجعك كنت انت بتتعلق بيه، بتتمسك بيه، ما بتقدرش تسيبه، ما بتقدرش تبعد عنه، وانت مش فاهم ليه. والله حتى لو انت سلوكي، يعني لو انت سيربس، لو انت دكتور نفسي، لو انت دكتور علاقات، انت بتلاقي نفسك انا مش فاهمك. طب استنى، طب امشي، طب انا مستني ليه؟ ما انا شايف ان هو توكسيك، ما انا عارف ان العلاقه دي غلط، طب انا موجود ليه؟ انت موجود عشان توجعك، ودايما الوجع بيخليك متواجد، وعشان دايما انت في حته الامان خايف تهرب. وبرده كل بص الدكتور بيبقى محتاج دكتور، مش عيب والله، والله ما عيب، وانا بقولها لكم. الدكتور بيحتاج دكتور. مفيش حد بيعمل عمليه لنفسه، مفيش حد بيشخص مرضه لنفسه، لان مرضك ده هيكون تبع عقلك انت، وهو اللي جايب لك المرض هو العقل. لان اي مرض ابحث عن الحاله النفسيه، وده ياما تعبك نفسيا وبهدلك ومرمطك. بس بقول لك ايه، انت كنت بتقع وبتقوم جمل، جبل، ويا جبل ما بيهزك ريح، والخبطه اللي ما بتموتكش بتقويك. وكل ما كان بيوجعك انت كنت بتطلع لمستوى جديد. وده اكتر حاجه كانت تعباه منك ومأذياه. وهو كل ما بيبعد عنك كل ما بيشوف الويل والمرار، يقرب منك حياته كلها تتحسن. فانت بالنسبه له ايقونه حظه، التميمه اللي شايلها عنده ومعاه عشان يفضل حياته كلها جيده. انت واخد قرارات مع نفسك، والله ما اقل من نفسي وحب النفسي وحب لذاتي. انا شخص ربنا مديني وفره ومديني عقل ومديني راحه بال، وبيرفع من شأني كل يوم عن التاني. ودي الحاجه اللي مخلياك تاخد خطوات لورا، ودي الحاجه نفس الحاجه اللي قلقاه ان انت فهمان يا نص.
ماشي. حبيت القراءة على فكرة قوي، وانا بقول لك الشخص ده كان عايز ياخد اكتر من اللي خده، بس انت ما نولتوش الفرصة، مع انك كنت بتعامله بما يرضي الله، وهو اللي خان عهد الله. وعهد الله هنا ايه؟ لما دخل عليك وانت عاملته بنية صافية، او اتجوزك وعاهد الناس، او قالها اتجوزك، او اتشهر بيك قدام الناس ان انت تبعه او تخصه، فده عهد مع الله. فاللي يا جماعه قسما بالله القراءات دي اللي بيكون عهد مع الله عمره ما هيبقى عليكي. المتربي ما بيعملش كده، وملهاش علاقه بمستويات اجتماعيه، او راكب بعربيه ايه، او عايش فين، او قاعد فين. دي ليها علاقه بحاجه اتزرعت جواه كده. وياما ناس عندها مشاكل نفسيه بس رجاله بمعنى اصح، لكن الماما ما عرفتش تربي. انا احيانا لما عيل من عيالي بيغلط ابقى اقول انا ما عرفتش اربي، وبعترف عادي خالص، لحين ما العيل يرتجع عن غلطه. وده هيرتجع عن غلطه قريب. ليه بقى؟ لان الشخص ده عنده كارما زي الزفت. الشخص ده من غيرك بيضيع. افهم يا نصة. الابراج اللي ظاهره معايا: طاقه الميزان، الثور، الجدي، الحوت. دي الطاقات اللي ظاهره معايا حاليا. طيب تعالى كده ونكمل ونشوف هو ناوي يعمل ايه. على فكره هو لا على حامي ولا على بارد، عشان تكون عارف بس الوضع ماشي ازاي. وخليني اقلب الورق الاول، وبعد كده ايه نسحب انجل. انتوا بتحبوا الانجل وانا هسحب لكم انجل. والله ايديا وجعاني قسما بالله، كل حته فيها وجعاني بسبب البرد اللي مكتوم ده. توأم الشعلة الخاص بك قريب، الاقتراب من بعضكم البعض. طيب هتقولي يا فردوس هو اللي فات ده ما كانش توأم شعلة؟ لا ده كان توأم قرني، وانا قايله لك من اول القراءه. وعلى فكره القراءه دي فيها من القراءه التانيه كتير جدا، ارجع للقراءه الاولانيه وشوفها. الصبر: هذا الوضع يتطلب المزيد من الوقت كي تحكم على نفسك. اصبر شويه، اصبر شويه، انت داخل على توأم شعلة، اصبر شويه وريح بالك. طيب احنا نسحب له هو ورقة تدل على الشيء اللي جواه. رسالة: التفكير الزائد يؤدي تشغيل السيناريوهات السلبية في رأسك إلى إنشاء مشكلات لم تكن موجودة في البداية. انت خلاص انت جبت العيد، يعني انت قاعد مع نفسك دلوقتي عمال تفكر، جبت العيد عندك، ما تفكرش زيادة. التوتر بيهدك، التوتر بيتعبك، التوتر بيألمك. خلينا نشوف دلوقتي الشخص اللي معاكو. على فكرة فيكو ناس كتير قوي منفصلة على فكرة. الشخص اللي معاكو ناوي يعمل ايه، وايه الخطوة اللي هياخدها تجاهك. برضو الفور اوف كاب والفور اوف ووند والجاستس، مع اني مقلبة الورق قدامكم، ولكن ده بيدل على ايه؟ ان انا منتظر ان انا هعود تاني وترجع الامور لمجاريها. والشخص اللي معايا ده هيستعيد اتزانه تاني، يستعيد بقى يسحب كلامه، يضحك عليه بكلمتين. هو هيحس بالاضطراب شويه، انا اسيبه يتعب شويه، اسيبه يتألم شويه، يهدى يسكت، ارجع. عايز يرجع قسما بالله، عايز يرجع. بص يعني الامبراطور ده شخص عايز يرجع وعايز يسيطر عليك تاني، ومفكر ان هو يعرف يسيطر عليك تاني. مشاعره تجاهك في مشاعر وفي حب، ولكن انا اهم حاجة عندي ان انا مسيطر عليك ومخليك متواجد داخل العلاقة. وهو توأم كرمي، والله توأم كرمي للناس اللي انا بقرا لها. ده توأم كرمي، اتعلمت منه واتعلم منك، وفهمته وفهمتك، وتعلمت درس. انتوا الاتنين في العموم اتعلمتوا درس، لكن هو مش مقتنع بده. اوكي طيب انا شايفه في تباعد هنا، شايفه الذكريات بتهاجمه كتير جدا. حاسس انه مفتقد لمشاعرك ولحبك، عايز يشتغل على العلاقه. يا جدعان ده وصل لدرجه انه كرم، انا هوريها لكم. الشخص ده واصل لدرجه كبريائه وكرامته
واجعينه مش عايز يقدم حاجه، ان هو يشتغل على علاقه. وده مش من دلوقتي، ده من زمان. فانت حسيت لا كفايه بقى، انت مش عايز تعمل حاجه في العلاقه، سواء اديت وعد، سواء خدت عهد، سواء ان انت يعني بكره بعده، سواء ان انت كدبت، سواء ان انت خبيت، سواء ان انت اهملت. اي حاجه عملها داخل العلاقه دي وما قدركش فيها، هو خلف وعد معاك، عشان تكون فاهم. ومش عايز يشتغل على العلاقه، مكسل. مع ان في علاقه تانية ده ممكن الله اكبر الله اعظم، ممكن يشتغل وممكن يعمل كل حاجه وممكن يأدي كل حاجه. ماشي. الشخص ده باصص لقدام، باصص لقدام، وبيفكر ان انت هتكلمه اول ما تحس بتعب وهيسترجعك تاني. وفيكوا ناس طالبه الطلاق، الشخص ده معلق بيك مش عايز يسيبك ابدا. وفي حصر عليك لو سابك، ده هيشوف ايام ما يعلم بيها الا الله سبحانه وتعالى. هيشوف ايام لا يعلم بيها الا الله سبحانه وتعالى. ناخد رسالتين. والابراج اللي ظاهره معانا حمل وميزان، ظاهر معايا عقرب، ظاهر معايا الدلو، وظاهر معايا الثور والاسد والقوس، وظاهر معايا العذراء والعقرب. بيقول لك انت عمري، وانت فعلا عمره، اني اكذب خوفا عليك. هو بيكذب خوفا عليك. هنا دي القراءة بتاعتنا النهارده. وان شاء الله اشترك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، ونلتقي في فيديو اخر.